ماذا لو أخبرتك أن صوتاً تسمعه الآن ليس حقيقياً؟ هل تجرؤ أن تثبت عكس ذلك؟ استمع جيداً. أغمض عينيك، ركز جيداً. الآن استمع إلى هذا الصوت الخافت. هل تسمعه بوضوح أم أن عقلك يلعب بك؟ هذا الصوت لا وجود له في الواقع، بل هو وهم يصنعه دماغك ليخدعك. فكر، هل أنت متأكد من أن ما تسمعه حقيقي؟ أم أن هناك شيئاً أعمق يخدع حواسك؟ الآن السؤال الحقيقي: هل سمعت الصوت؟ أم أنك تصدق ما لا وجود له؟ اكتب في التعليقات: سمعت أو لم أسمع، وكن مستعداً لرحلة أعمق داخل عالم وهم الإدراك.